عايزك بس تسمعيني ما ترديش. هل انا ما بقتش عارف لا اقرا ولا افكر ولا عارف اكتب؟ صدقيني لو كان ممكن انساك باي تمن من العذاب كنت دفعته ونسيتك، لكن مش حاضر. حرام اننا نتعذب عشان معنى انا بقدره وبحترمه، لكن دلوقتي انا محتاج لك وانت محتاجه لي. مهما كان رايك يا هاله مش هقدر امنع قلبي انه يحبك.